وين مش تصيف السنة؟ انا على السعدي. وين باش نصيف؟ وشكون التونسي عنده فلوس توا باش يمشي يصيف؟ باش بالكيلو الفلفل نتاع 7000، بالكيلو الطماطم نتاع 6000، طرف المشماش ب 12000، طرف اللحم ب 60000. انا صيف تحكي عليه؟ وين مصيف اللي تحكي عليه في تونس؟ وليت ما يسالش parasol وكرهبتي وين شط قريب. انا 100 وانا مليون وانا تعدي بروحي اذا عندي مليون في ساكي يوف نجي ما نضرب ما نلقى. ما احلاها تونسنا. تهبل تونسنا. J'adore la Tunisie، نموت على تونس. هذا خايبها ببهاها. فيهاش الخايب تونس، خيبوها بالحق بالحق، ما فيهاش الخايب تونس. وين مش تصيف السنة؟ انا لا ينهدك على السعدي. وين باش نصيف؟ وين باش تصيف السنة؟ وين باش تصيف؟ ماشية تصيف؟ لا. علاش؟ خاطر الفلوس. وشكون التونسي عنده فلوس توا باش يمشي يصيف؟ في بالك انا كل عام نخرج نصيف؟ انا في بالك نعمل vacances في الشتاء وفي الصيف؟ انا واولادي نهزهم ونعمل dans le temps، نعمل vacances في الشتاء ونعمل vacances في الصيف. والسنة 2023؟ 2023 باش بالكيلو الفلفل نتاع 7000، بالكيلو الطماطم نتاع 6000، طرف المشماش ب 12000، طرف اللحم ب 60000. انا صيف تحكي عليه؟ وين مصيف اللي تحكي عليه في تونس؟ وليت ما يسالش parasol وكرهبتي وين شط قريب ونسكن في البحر، ما يسالش شط قريب. ماكش باش تكري معناها سنة؟ لا انا نكري يا بنتي، باش تكري. واحد لقى باش ياكل ويشرب ويخلص الماء ويخلص الضوء باش يكري سنة. انا كري اقل دار يقول لك زوز ملايين، حتى الديار غلاو. ريت الديار، انا عملت هكا تليفون نسقسي هكا زعما الجمعة بزوز ملايين. علاش الجمعة بزوز ملايين؟ فين انا؟ في شرم الشيخ؟ وين انا؟ حتى اللي عنده نقبه زاد هو خلى في الكري. يا لاخ انا مناش الغلاء ذا؟ مناش الغلاء؟ عاد تسال المسؤولين مناش الغلاء، تسال فيا انا هاو شادين الكراسي يسالهم علاش الغلاء؟ كنا احنا الكيلو الطماطم ب 4000 وكيلو الفلفل ب 6000، كنا احنا هذا. يا بنيتي شيء مهول راهو، اقسم بالله العظيم. ساعات انا هاي لا ما نحكي لكش، عندي 20000 نشري منها كارته 5100 ولا 700 ولا قد. ساعات انا عندي Télécom و Tunisienne، ساعات نشري زوز كوارت نخدم بيهم، نخدم انا يا رسول الله. نقول لراخي مانيش غالطه انا توا، مانيش غالطه انا، رجع لي هذوما مانيش غالطه انا 100 وانا مليون وانا تعدي بروحي اذا عندي مليون في ساكي يوف نجي ما نضرب ما نلقى. شنو هذا؟ وين ماشيين بالحق؟ وين ماشيين؟ والله وين ماشيين؟ تا واحد هاو يخدم وك زوالي مسكين، وك جماعة الحظاير مساكن اللي يخلصوا في 300. والله انا ما مسخفني حد في حياتي قدم هما، مانيش نعمل في ال buzz، انا قدهم هما مساكن يكلتوا يسلتوا حياتهم كاملة وانت معايا في البيرو تضرب في 700 و800 والاخر يضرب في 300. Alors لا ماهوش عادل هذايا وماهيش تونس هذايا. والله يرحم بورقيبة ويرحم زين العابدين بصراحة. فما عيد سنة، عيد الكبير؟ من je ne crois pas علوش هكا صغير 700 800 عليه انا شلزني اش قام عليا؟ هي سنة وانا ما عنديش فاش قام عليا باش نموت. كي ما نشيلش انا علوش السنة ما نموتش راه. عليه بالحق ياسر الدنيا غليت. قداش من تونسي السنة مش باش يعايد؟ نتصور برشا، انا نتصور برشا، خاطر علاش غاليين برشا، نتصور برشا. توا هو الفلاح عنده الحق يقول لك العلفه غالية وما فماش مطر، بالحق هو راهو زاده ما يغيرش لزني انا فاش قام عليا، خليه العلوش العام الجاي تو يرقص، ربي يعطاه خيره. احنا فما مطر نعيطوا ما فماش مطر نعيطوا، وبرشا شتاء ما فماش شتاء، ما عندناش شتاء. يا لاخ وين ماشيين احنا؟ لا وين ماشيين انت؟ احنا نقول توا كبرنا، انا واحدة من الناس 64 سنة مانيش صغيرة. إيه ما شوفك الجيل اللي ورايا مساكن، الجيل اللي بعدي انا مساكن، مش باش يعملوا، مش باش يعملوا les jeunes، مش باش يعملوا. تيك تعرف شرح بورقيبة كيف يحزن كيفاش يسخف. انا تو تعديت على برشلونة باش نبكي، انا باش نبكي بالحق باش نبكي. هذيك تونس، هذيك تونس. Non non انا j'ai 35 ans لهنا في نهج مختار عطية، 35 سنة نخدم، دخلت 19 خرجت ال retraite. ماهيش هذه تونس، non. ماهيش هذه تونس بالكل بالكل. كيفاش كان كيفاش ولات؟ كنا نعيم بالحق، كنا نعيم. يا ريتها تونس وقتاش تقلبت من الثورة المحنونه اللي dégage بن علي، dégage بن علي، اي après tout هاك قلت dégage بن علي، شنو اللي ربح؟ كناش هكا. كان حزب التجمع يا خويا خلي يسرق التجمع ولاباس علينا، ولاباس علينا وشيخين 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 للاجراء. تو ضربه اثنين، ها واحد قتل واحد، ها واحد ضرب بوليس، ها كان العباد كي تشوف البوليسيه تولي تترعش. شنيا؟ ماهوش خوف من الحاكم، اما كان فما امان بالحق، كان فما امان بالحق، كان فما امان في تونس. انا واحدة من الناس نلبسش خاتم، انا نلبسش بلوطه، انا يقسم بالله يعمل لي braquage وينحيهم لي انا. شنو ليه تونس هي؟ ربي يجريها على السلاح يا بنيتي. ما فماش صيف سنة. ليه ما فماش صيف؟ نجم نصيف parasol ونمشي نصيف نهاير تمشي تعدي شي مسبح لليل، عندي tente انا نمشي ننصبها على البحر، نقعد 2 jours 3 jours وانا شيخه ونروح، شنو هو المشكل؟ ونشيخ ولازم كل شيء بالكري وبالواحد، ce n'est pas la peine. عندي tente انا بالحق، عندي tente شريتها نحطها ننصبها في اي بحر، اما الامان بركة نحب، انا نحب الامان بركة. انا هو الشط اللي تراه امن وترتاح فيه؟ انا ياسر نرتاح في الهواريه، احسن بحر عندي واحسن عباد عندي واحسن ناس عندي الكبان الهواريه بصراحة. Pourtant انا مش من الغربي راني، اما ياسر جماعة الكبان vraiment، وتبات وتقعد وتصبح ما شاء الله عليك العباد وعليك البحر وعليك الدنيا وعليك الكالمه وعليه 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 وعليه. ما احلاها تونسنا، تهبل تونسنا. J'adore la Tunisie، موت على تونس. هذا مخيبها ببهاها، فيهاش الخايب تونس، خيبوها بالحق بالحق، ما فيهاش الخايب تونس. تونسنا ما اعزش منها، انا سافرت ومشيت برشا بلدان، اما تونس وحدها بالحق. حتى في ماكلتنا راهو ابن ماكله هي التونسية. تونسنا محليها في مناخها، في عبادها، في حنيتها، في ليه تونسنا وحدها، فمش كيفها تونس. نموت عليها انا تونس. بكيت وضحكت فرد وقت. Justement فطنت بيا، صار انت فطنت بيا، خاطر كي نجبد على تونس هي دمعتك هكا قريب تهبط، ورجعتها رجعتها رجعتها على خاطر تونس. تونس بالحق، تونس تونس بلادنا الباهيه، بلاد الامان، بلاد السلم، بلاد الحنيه بالحق. حنين على بعضنا راهو التوانسة، والله والله العظيم، والله الله غالب كثر فيها الشيء من كثر العباد، الضغط اللي جايها من الفقر، من الميزيريا، من الشباب الضايع، من الشباب اللي ماهوش يخدم، من الطيران، العبد يلبس سبادري ب 300,000 وهو يقعد يتفرج. ايش تحبوا يعمل بالله؟ ايش تحبوا يعمل؟ كثروا المعامل عندنا الاراضي عندنا، خلي العباد تستثمر في تونس، كثروا المعامل، خلي العباد تخدم، خلي كثروا الزراعة، جيبوا خلي العباد تزرع وتخدم خلي عندنا راهو ما نقولوا في رواحنا في تونس بالحق، عندنا راهو عندنا.